أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما، وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات، التي لا يجاوزهن بار ولا فاجر، من شر ما يلج في الأرض وما يخرج منها، وما ينزل من السماء، وما يعرج فيها من فتن الليل والنهار، ومن طوارق الليل والنهار، إلا طارقا بخير يا رحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. وتحسبهم أيقاظا وهم ركود، ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال، وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد، لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا، ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم أهلكنا قبلهم من قرن، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين،
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس وبعدد كل معلوم لك. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة وهو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار ومن شر حر النار. أعوذ بكلمات الله التامة من كل عدو وهامة ومن كل شيطان وعين لامة. أعوذ بالله الواحد الماجد من كل عدو وحاسد ومن كل شيطان مارد. بسم الله الرحمن على عبده بقوله لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. اللهم ارحم جلده الرقيق وعظمه الدقيق وعرقه الصغير من شدة الحريق. يا أم من الدم إن كنت بالله العظيم فلا تصدع الرأس ولا تنتن الفم ولا تشربي الدم وتحولي عنه إلى من اتخذ مع الله إلها آخر.